عشا اسامة، حبست الخدمة، الحاج الاخضر، الحاج الازرق. ولا لا، ما حبسش الخدمة. وشنو اليوم جبت لكم مفاجاة واللي كنت وعدتكم بها، اللي هي كيفاش تولي truck driver كيما انايا وتجيب CDL تاعك هنا في امريكا. جبت لكم مدرسه Easy CDL School، هذه المدرسة اللي تقدر تجيب فيها CDL تاعك هنايا في انديانا. راك في انديانا، راك في ال Midwest، يعني قريبه لكامل الولايات اللي جايين هنا في ال Midwest. والمفاجاه ان مولاها دزيري، يعني راح يفهمك bien، ما راحش كاع يكون عندك مشكلة في ال communication معاه. حاب يقول المغاربة، التوانسة، المصريين، اي العرب، المسلمين، كاع مرحبا بكم. ايا نزيدو نوري لكم شوية les détails على المدرسة هذه. راني مع اخويا مالك المسؤول على هذا Easy CDL School، يعطيكم شوية les détails واش فيه ال school هذا. مرحبا بك. bien sûr، بارك الله فيك خويا اسامه، مرحبا بك. تاع عندنا Easy CDL School في اندينابوليس. زعما هذا راه destiné beaucoup plus للعرب و les Algériens تاعنا، parce que tant que حنا رانا des Algériens، n'importe quel واحد في كاع امريكان، في n'importe quel state، يحوس يدير على يدير become truck driver كيما اسامة ولا يولي يولي كيما انايا truck driver، yes. رانا كاينين في اندينابوليس في انديانا، مرحبا بكم. all states are welcome، no experience needed. ماشي لازم يكون عندك experience في trucking ولا experience في ال commercial vehicles، parce que راح نبداو معاهم من ال zéro. من ال zéro حتى الله. yes، من ال zéro حتى la fin. نبداو نتعلموا pre-trip، نحكوا على ال parts، نحكوا على كل شيء تاع ال truck. pre-trip حب يقول هذا كامل راح تقرا عليه. من الكاميو، من اللي يبدا من ال nose كما يقولوا حتى ال tail. حتى ال tail، yes. هذو كاع راح نتعلموا. نحكوا على pre-trip، نديروا parking skills، نتعلموا parking في اليارد، ومن بعد تاليا نكملوا بال public roads، نتعلموا driving في ال public roads. voilà، اذا كي تجوا لهنايا ما ديرش في بالك تكون عندك expérience ولا تكون سايق في الجزائر ولا عمرك ما سقت، راح يجوا يعلموك من A حتى لل Z. bon، ومن بعد تبقى السومه. السومه نقول لهم ولا نخلوها؟ la fin؟ لا، خليها في la fin. السومه خليها في la fin. السومه تحت ال carrelage. اذا كما راكم تشوفوا هذا هو اليارد تاعو. هذا خونا، هاوليك خونا سوداني، هذا راهو يتعلم يجيب CDL تاعو ان شاء الله. اذا يتبعوك في كلش، les détails كامل باش تتعلم. وكما راكم تشوفوا التراكات يعني ما شاء الله، شوف تراكات جدد نقايه. même عندهم هذا manuel، اللي يحب يتعلم manuel عندهم هذا manuel، بصح عامة الناس تخدم auto. voilà، هذا هاوليك manuel باش تشوفوا باللي truck نقي وما شاء الله. خاطش كاين school تروح ليه تلقى الكاميو قديم بزاف وما يساعدكش، même تريلا جديدة وكلش. انا هذا اخونا، واسمك؟ عبد الله، اسمي عبد الله. عبد الله موريتاني. ايوه. الله يبارك. هذا اصغر candidat هنايا، اصغر واحد راح يجيب CDL ان شاء الله. ان شاء شحال في عمرك؟ 22. 22. 22. ما شاء الله، 22 سنة راح يجيب CDL تاعو. ان شاء الله. اعطينا كلمة على ال school هذا، Easy School، CDL School. ايوه، ال CDL school، هذه school يعني من احسن ال school من ناحية انه يدرسوك يعني ويساعدوك في نفس الوقت، يعني اللي ما بيعرف انجليزي يقدروا يساعدوه، يعني لانه هم عرب ما شاء الله طيبين ما شاء الله عليهم. وانا يقولوا لي اني اصغر واحد فيهم، يعني يدلعوني زيادة. تهلاو فيك. ايه، تهلاو فيا. يعطيك الصحه، موفق ان شاء الله. الله يخليك. بارك الله فيك. الله يبارك. رقم 3، لما تخرج في رقم 3 لازم الاطارات لازم يمروا بين ال cone والخط الاصفر اللي هي 3 feet، فاهم؟ so الان انت بعيد، انت خارج هذا، انت بعيد على ال cone، خارج المجال تاع ال cone والخط الاصفر. هي من المفروض رقم 3 لما تخرج الاطارات يمروا في هذا المجال قريب من ال cone. yes، ويكون قريب من ال cone. هنايا رانا في ال office تاعهم واللي فيه classroom ثاني، هذه classroom تاعهم هنا وين يتعلموا، كيجوا student يتعلموا هنايا كما تشوفوا data show يقرا تما، راح تعرف كلش. كيما شفتوا خوتي، انا ورينا لكم كلش، ورينا لكم اليارد وين تتعلم، ورينا لكم ال classroom وال office. حب يقول راح تتعلم من A ل Z، ما حش كاع يكون عندك problème. هنا راح تقراو كلش وبرا دير. ال parking تاعك وتزيد تسوق، يعني راح تتعلم كلش من A لل Z. لحقنا المسقي ولحقنا الاهم حاجة اللي هي السوق. قلت لكم انا رحت لفلوريدا هذاك الوقت باش نجوزو 4000 دولار. اليوم خونا مالك مع Easy School راح دار رسومه، شحال انت تقولها؟ 2550. 2550 فقط. السومه هذه ما راح تلقاها في school واحد اخر، حوس كامل امريكا ما راح ما كاش تلقاها. زعما hidden fees ولا زعما everything included 2550. حب يقول تجي تجيب ال permis تاعك 2000. voilà. 2000. 2550. 2550 هكذا. هذيك 50 ال fees تاع الاخر. لا، ال inscription تاع عندنا fees نغطوهم بال 50. voilà، اذا هذا هو المعنى الحقيقي لسومه تحت ال carrelage. 2550 دولار راح تجيب ال CDL تاعك. كاين حاجة خوتي، راح يديروا المباته مور رمضان. حب يقول واحد يجي من out of state، مثلا يجي من نيويورك ولا يجي من تكساس ولا عجباتو ال prix وشاف Algérie حب يجوز عنده CDL، كاين راح يديروا المباته بصح مور رمضان. اذا الفيديو هذا دير له save ودير له share لصاحبك اللي حاب يجوز CDL، باش نهار تحوج تجوز CDL تلقى هذا school كيما شفتوا كلش متوفر والسومه مليحة والمباته راح تكون. اذا there is no excuse، وربي يوفق الجميع والسلام عليكم والى فيديو اخر.